في الشتاء والبرد ما يليق غير soupe سخونة وحاميه. كنت راح ندير لوبيا، ما لقيتش اللوبيا مشمخه. كنت راح ندير العدس، ما لقيتش العدس. ايا لقيت عندي ال pois cassés، هذه الجلبانه اللي تجي يابسة ومكسره كيما هكذا. سخنت الماء مليح ودرتها هنا، درت غير رطل ودرت لها مغرف تاع خميره تاع الكاطو، خميره كيميائية، وخليتها تتشمخ ما بيد نروح نحضر الدوزين تاع البرمة تاعي. bon، عندي حبه تاع بصل كبيرة، راح ندير البصل وراح ندير الثوم. الثوم راهو عندي في المجمد، دوكا نجبدو ونوريه لكم. قطعتها غير بيدي البصله باش تعطي هذيك البنه، parce que من بعد هذيك ال pois cassés راح تتحرتت معانا والبصل تاني كيدوب. هنا عندي راس الحانوت، كمون وفلفل احمر حلو والملح. هذا واش راح نديرو التوابل. الكزبر نسيتو، تقدروا ديروا الكزبر. هنا هاليك الثوم، ديري واحد الخمس فصوص ولا تحب الثوم، ديري بصل والثوم. اللي ما عندهاش البصل دير الثوم، وتقدري يعني تبدلي ديري وحده فيهم normal. انا نحب نخلط، تجي الماكلة بنينه. هنا عندي طماطم حوالي ملعقة بك، ما تكثري لهاش طماطم نتاع la boîte، وطماطم الحب ما نديرولهاش. دائما طماطم تاعك لوحيها في الاخير وحليها في شوية تاع ما. علاش تلوحيها في الاخير؟ باش تبقى محافظة على هذيك الحموريه نتاعها. donc هنا قليت شوية بك البصل مع شوية زيت ولحت له هذاك الثوم. هنا التوابل والملح مازال ما درتهمش. هنا جبت morceau ات تاع الدجاج واش كان عندي. تقدروا ديروها بلا اللحم بلا الدجاج، ديروها غير وحدها تجي بنينه تهبل. اللي حب يرحيها ننصحكم تقدروا تزيدوا معاها شوية زروديه ولا حبه بطاطا، يعني اللي حب يدخل معاها الخضرة. انا هنا حبيت نديرها غير وحدها بالدجاج. donc صفيت هذيك الجلبانه تاعي pois cassés وما غسلتهاش، صفيتها مباشرة لحتها في هذاك الكوكوط. وهنايا راني زدت التوابل وزدت الملح طبعا ذوقي زدت التوابل والملح. وهنايا درت لها، شوفوا السر باش طيب لكم تجيكم زبدة، ديروا مغرف صغيرة نتاع خميره كيميائية طيب معاها، صدقوني راح طيب لكم زبدة وفي وقت قياسي. الا درتي la cocotte يعني بالكثيره 20 دقيقة c'est bon. اذا ما درتيش la cocotte كل وحده تعرف كيفاش، انا حق نطيب دائما فيها. انا هاي لك بعد ما طابت نجي نحي هذاك الدجاج نفتو ونلوح هذيك. هنا دوك تشوفوا هذيك الطماطم زدت لها شوية نتاع كمون، parce que الحبوب كيما تعرفوا يحبوا الكمون. كي تلوحي الكمون في التالي مليح خير وخير، parce que درت شوية في الاول وشوية في التالي مع هذيك طوماطيش. هنايا درتها راني مشعله عليها النار، قلت لكم دوك نحي هذاك الدجاج ونلوح قرن ولا زوج تاع فلفل. هنا عندي فلفل عربي، اللي يتبعوني على بالهم بلي هذا يجيني spécialement من بسكرة، كي يجي خويا دائما يجيبه لي ربي يحفظه. من داك يكون هكذا خضر جديد كيما راكم تشوفوا فيه، ومن داك كي نخافوا يخسر وما راحش نديرو في المجمد نلوحو في التالي. ودوك تشوفوا الطبق واجد، هاي ليك la soupe نتاعنا ما شاء الله. ديروا لها وريقه تاع كزبر دبشه متالي. هذا ما كان، انا ما نحبش اللوحة directement فيها، كاين اللي ما يحبش. وهذا هو الطبق نتاعنا تاع نهار اليوم. بالنسبة هي ما تنساوش ديروا لها مغرف تاع خل هي واللوبيا، يعطيها واحد البنه هايلة وما تضركمش. بالنسبة للاخوات الجدد ما تنساوش تدعموني بالاشتراك نتاعكم وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كامل الجديد والفيديوهات اللي نحطهم يلحقكم في الوقت. وما تنساوش تخلوا لي j'aime و commentaire شباب. دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.